Imaginez راك في الدار، طلعت لك la tension وما قدرت تروح للسبيطار. لو كان تروح بطوموبيلتك غير ربي ستار، راح الحال وزاد عليك الحال وما ينوض لك لا حبيبك ولا جار. واش دير؟ ما تحير، ما تكسر راسك، طبيبك يجيك حتى لباب دارك. ما عليك غير تتصل بخدمة طبيبهم على 021 98 60 08.